أحمد الله الذي أعد الطيبات وحرم الخبائث، وأشكره في كل زمان ومكان، وأصلي وأسلم على النبي المختار صلى الله عليه وسلم الذي أوضح الآيات البينات الطيبات، وفرق بين الطيبات والخبائث والحلال والحرام، وعلى آله وأصحابه الأخيار. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين، فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله، وإن تبتم فلكم رؤوس أموالكم لا تظلمون ولا تظلمون، وإن كان ذو عسرة فنذرة إلى ميسرة، وأن تصدقوا خير لكم إن كنتم تعلمون. أيها الإخوة في الله، إن الربا نوعان: ربا فرض وربا نسيئة. فربا الفرض هو بيع ربوي برجل آخر مع زيادة وفضل، وذلك بأن يبيع ذهبا بذهب مع زيادة وفضل، أو برا ببر مع زيادة وفضل، أو شعيرا بشعير مع زيادة وفضل، أو تمرا بتمر مع زيادة وفضل، أو ملح بملح مع زيادة وفضل. فإذا اختلفت الأجناس جاز التفاضل على شرط أن يكون البيع يدا بيد في مجلس واحد. وربا النسيئة وربا الجاهلية، وهو أن يعطي رجل مالا إلى أجل مع زيادة، كأن يعطيه 1000 إلى عام على أن يردها 1100 مثلا. هذا هو ربا البنوك الذي يجري في أيامنا هذه، إلا أن ربا الجاهلية أيسر وأرحم من ربا البنوك والمصارف الذي يسود في يومنا هذا، لأن ربا البنوك يعطيك 1000 إلى عام ويسجل عليكم 1100، وربا الجاهلية يقرضه 1000 إلى أجل محدد، فإن عجز عن السداد يقول له أخذ الوسيط فيؤخر السداد إلى أجل آخر ويزيد في القرض. هذا هو الربا الذي حرم الله تعالى في القرآن المجيد قائلا: وأحل الله البيع وحرم الربا، فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. ألا نعلم أن الله تعالى حرم كثيرا من الأشياء. حرم الله تعالى الميتة والدم ولحم الخنزير. لا يجوز لأحد من الرجال الذين اعتنقوا الشريعة الإسلامية القرار أن يتناول الميتة والدم ولحم الخنزير، لأن الله تعالى نص حرمة هذه الأشياء في كتابه الخالد الباقي إلى يوم القرار: حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما ذبح على النصب وأن تستقسموا بالأزلام، ذلك الفسق. ولكن عندما اضطر الإنسان إلى بقاء حياته وهو جاع جوعا شديدا ولا يجد إلا هذه الأشياء من الميتة والدم ولحم الخنزير والموقوذة والمتردية، فيجوز له أن يأكل من هذه الأشياء حسب ما يحتاج الإنسان إليه في بقاء حياته وروحه في هذه الدنيا. ولكن الربا حرام أبدي، لا يجوز له أن يأكل مال الربا أنه حرام إلى أن تطلع الشمس في يوم آخر، لأن أكل الربا مثل إعلان الحرب مع الله الجليل الجبار كما ذكر في القرآن المجيد: فإن تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله. أيها العباد، إن الله قادر على كل شيء، خلق الأشياء كلها، خلق الجبال الراسيات والأشجار الغناء والسماوات والأرضين، فكيف يستطيع أحد أن يأذن بحرب مع الله الجليل القهار الذي خلق هذه الأشياء؟ هذا وعيد شديد، هذا تحذير بالغ خدمة البلوغ. ولكن أيها العباد، نحن نرتكب هذا الذنب الكبير ولا نبالي عظيم. نحن نأكل الربا بدون خوف ورهب، مع أن النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم قال: لعن الله آكل الربا وموكله وشاهده وكاتبه. إن الله تبارك وتعالى من يأكل أموال الربا ويطعم هذه الأموال ومن يكتب ويسجل الربا في هذه الأيام. ذنوب أكل الربا سائدة في المجتمع الإنساني ملام بهذه الذنوب. المسلمون قوموا على رؤوس الأشهاد واعلنوا حرمة الربا وبينوا القول الفضل بين الحق والباطل. أكتفي بهذه الكلمات، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله تبارك وتعالى. بحمد الله.